السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سنة الله في الذين خلوا من قبل. ما شاء الله. وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان الله. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون. الله أكبر. ما شاء الله. ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. سبحان الله. बहुत अच्छे माशाअल्लाह कारी साहब, जज़ाकल्लाह. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما شاء الله. سبحان الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ما شاء الله.
अल्लाह सुभान अल्लाह। يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا ما شاء الله سبحان الله وسبحوه بكرة وأصيلا ما شاء الله هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور ما شاء الله سبحان الله وكان بالمؤمنين رحيما ما شاء الله تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما ما شاء الله يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا ما شاء الله سبحان الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ما شاء الله وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ما شاء الله صدق الله العظيم जज़ाकुमुल्लाह सुभान अल्लाह। तेरे ज़मीर पे जब तक न हो नुज़ूल किताब, गिराह कुशा है न राज़ी न साहिबे कशाफ। गर तुम्ही खाही मुसलमा ज़ीस्तन, नीस्त मुमकिन जुज़ बक़ुरआन ज़ीस्तन।